السلام عليكم الاخوان ديالي، تحياتي لكم. بزاف الناس سولوني هاد القهوة هادي فين جات وال qualité اللي كنخدموا به. هادي كنخدموا الكاريو، وهاد القهوة هادي عاد تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وعاد تشوفوا هاد القهوة ديال بهالنا فين جات التفاصيل. تبع الفيديو حتى الاخر، ولكن قبل ما تتبع الفيديو شوف على جوده كاينه تبارك الله. هاد القهوة وهاد الماكينة هادي، قربوا وري لهم هاد الماكينة، وري لهم هاد القهوة. هادشي هي وديال إذا قاطو 90 طاقة مالي. والو خصك تقيس المذاق، قيس بعد المذاق وعاد حكم. la mousse حنا عندنا هي القهوة، كل واحد كيفاش كيشوف القهوة ديالو، حنا la mousse هي القهوة. تحياتي لكم وتبعتوا بالجودة اللي كيخدموا بها في القهوة ديال بهالنا. شي سلعه كتجي من ال marché، شوف سلعه تبارك الله، كاين غير الدق زعازع في هاد الشتا. شوف سلعه اناناس، شوف على كاكي بتيكي، مشيت كاكي معزب، كاكي اسبانيا، مافوكا عاود حبه نسك فخره. شوف لتشين هذايا الناس كيشريوها ياكلوه، هنا كيعصروا. شوف على لتشين النافذة، يعرفوا عين الحريفيه والعشاقه ومحبوبات الجماهير المونك. شوف تبارك الله على السلعة، شوف السلعة كتجيب الصندوق ماشي بالكيلو. وزيد اتي السبع، شوف على اتي كيخدموا بها الاخوان. شوف على اتي، وتبع الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا هذه القهوة هذه في جات هذا الخير هذا. ها في كتواجد الاخوان مقهى بهالنا، هذه معروفة بمقهى بهالنا، كتواجد في الطرف ديال تنغايه من الليهن بجهة من الجيل. هنا في كنعصركم ديك القهوة واعرة رائعة يا سلام، قهوة الجودة، الماكينة يا سلام، اتاي يا سلام، اللي طلبتيه هنا غتشربوه بيوم 100%. ومع هذه المناظر اللي غنوريكم الخلابه تبارك الله، كتشرب واحد القهوة وكتحس بواحد المنظر يا سلام. كاين هاد القهوة هذه قهوة البهالنا كتوجد في تنغايه رقم 1، وكاين مقهى بانوراما الاخ يوسف. تحياتي لهم هذا الفيديو تبارك الله، تا هو عنده الكامبو وعنده القهوة. كنقول لكم رقم 1 وهذاك رقم 2، هذه التمنات الاولية وهذيك الثانية. بالنسبة لنا حنا فحال فحال، هادو عائلة وهادوك صحابنا عاود تا هما.